السلام عليكم. هي الحمد لله ان الطريقة محلوله، راها محلوله. رانا من البارح ونا نحلو، الحمد لله. رانا نقول من المغرب تاع البارح ونا نحل حتى 5 تاع الصباح. الحمد لله رانا حلينا طريق، الامور راها ماشيه، المواطنين راهم يطلعوا، ما كاش الطرقات ماش مغلوقه. وتشرفوا الاشغال العمومية راها واقفه، راها قايمة من البارح الحمد لله. الاشغال العمومية بدائرة تلاغ راهم قايمين بالواجب تاعهم مع كاسحه الثلوج، والحمد لله رانا قسنا الملح. ونشكر العمال راهم قاموا بالواجب تاعهم، راهم من البارح هما يخدموا والحمد لله. قطاع الضايع واشغال عموميه بولاية بلعباس دائرة تلاغ، الحمد لله رانا حلينا الطريق. وراها شوية لقينا صعوبات في الليل مع الطرقات والغاشي مقلقين، والحمد لله سلكناهم والحمد لله يا ربي. الحمد لله كاين واحد يدير dialyse، الحمد لله يا رب. انا هذا من نسحق دعوه الخير تاعكم. الحمد لله واحد يدير dialyse، راني حليت عليه وراه مسكين راح دار dialyse، الحمد لله والشكر لله والشكر الاشغال العمومية، وتحية الجزائر وتحية الجزائر.